ولكن دابا ما مساليش حتى الصباح. مشيتي فيها مشيتي فيها. اخوان السلام عليكم ورحمه الله. هذه اول مره كنسجل فيها هذا الفيديو. مواضيع كيهضروا على التنميه الذاتيه. التنميه الذاتيه بزاف الناس ما كيعرفوهاش ولا ما كيامنوش بها، ولكن حسب التجربه ديالي ان التنميه الذاتيه وهي ان الانسان يطور راسو براسو، يقرا، يبحث، سوال. كانوا الناس القدام كيعاودوا حكايات ازليه، سيف ذو اليزال، عنتر بن شداد، كياخذوا منهم المثل ديال الشحامه وديال الرجوله وديال القوه، كيعاودوا قصص على الناس اللي ما مزيانينش، الاشرار اللي كيديروا الشر، اللي كيديروا الغدر، الخيانه، الحسد. كيهضروا على الناس اللي كيقوموا بالمجد وبالتطور والقياده والمعاملات الحسنه. هذا الوقت وقت ديال الحكمه، ما نقدرش نعاود لك الخرافه باش تضيق من الامور، ولو كيشوفوا الناس بالامام كيجيبوا مسائل خياليه اللي يمكن لها انها توقع. كنا قرينا في واحد الوقت واحد الشاعر تقول بان ناموا ولا تستيقظوا ما فاز الا النوم. هذاك السيد كانه معنا دابا. الناس باغيين النعاس والراحه وباغي الفلوس، باغي يلبس مزيان، وملي كتجي العمل ما كاينه خدمه. درت تعييت ما لقيتش ما دير. وشنو كدير؟ عندك 10 دراهم باش تشرب قهوه، عندك 10 دراهم باش دير تعبئه، ولكن النهار اللي جات يلقاك انت هو ما كتغيرش، بحال شي روبو. شي اللي كديرو البارح كديرو اليوم، كتسنى الوقت تغير باش تبدل الوقت باش انت تبدل. وهي راه العكس، وتبدل انت باش تشوف الامور تبدلات قدامك. حيت راه الايام هي الايام من نهار خلقت الدنيا. كتبدا بالسبت وكتسالي بالحد، ولكن الاثنين والثلاث والاربعاء والخميس والجمعه شنو كدير فيهم؟ عمر الاثنين غادي يسبق الثلاث، ولا عمر الثلاث غادي يسبق الاربع. ولكن واش داك الالم وداك الاحساس وداك الشعور اللي كتحس به انت عامين هذه ولا 3 سنين هو اللي باقي عندك؟ راك ضايع مسكين. راه الوقت تتبدل، كل نهار كتغير. راه كتفرج في فيديوهات وكتشوف افلام، ولكن شنو كتستافد منهم؟ واش كتاخذ العبره؟ واش كدير راسك كتخلي راسك تحس بهذاك الشيء اللي كيحسوا به هذوك الناس؟ هذوك هما راه كيمثلوا، ولكن تقدر تناقش مع ذاك الانسان اللي يمثل هذاك الدور، كيعطيك واحد النوع ديال الاحساس ديال هذاك السيد اللي يمثل وما جاش ودار التمثيل. خدم وجرب وغلط وعاود. هكذا الانسان كيتطور ويزيد لقدام. باش غتحيد انت الالام والصداع اللي ضرك راسك وانت كدير نفس العمليات، نفس الحركات، نفس الطريقه، نفس القهوه، نفس الافلام، نفس الفيديوهات، وكتقول لي انك انت باغي تغير؟ لا، ما يمكنش. كتضيع حياتك، كتضيع معها فليسات. كتقلب على شي حاجه باش تضيع الحياه ديالك، ماشي كتنوض تقلب دير شي حاجه. الانسان ما لقى ما يدير، شد حجيرات زويونين، صبغهم زوقهم قدام، حطهم بحال الناس، تباعو، تصور بهم فليسات، بدا كيطور راسو. شد تفاحه صبغها، ولات كتبان بحال ديك ابل ديال هذا، شافها واحد عجباتو وشراها من عنده. هادو امثال كنعطيهم. ربما الناس كله كيفاش كيشوفوا الامور. شحال من واحد غادي يقول لي بان الهضره ديالي راهي فلسفه خاويه، حيت هادشي كنت نسمعوه وسمعتوه تنعاود نسمعوه. كيقولوا الناس اللي ما كيقدروش يتبدلوا، هذوك كيسموا ضحيه، معدين عليه ما خلاوش، والمجتمع والدوله الحكومه ما داروليش. لكن ما عمرو صور راسو هو واش دار هو باش يمكن هذوك يديروا ليه. كنتهم راهي موظفين داروا باش خدموا باش وصلوا لهذيك المناصب. انت ما درتي والو، ما داير والو، وكتبكي ما توصل فيه. على كل حال الحياه كتطلب الانسان ما كدير والو، جالس على الاقل صلحي راسك، انت وراسك تفهم انت وراسك. حيت شحال من واحد بزاف الناس مخاصمين مع راساتهم. كيفاش مخاصم مع راسك؟ وانا داكشي باش كتحس الداخل كتقدرش ديرو على برا. كتشوف شي فيلم ولا كيوريك شي فيلم ديال التحفيز، ولا لا قم انت اخرج الاسد الذي بداخلك، تحدي التحفيز، وكتحس بواحد الشغف وبواحد الشعور قوي يحرك فيك الداخل ديالك، كتقول غادي ندير هادشي. ولكن دابا ما مساليش حتى الصباح. مشيتي فيها. حتى دوك الناس راه ما داروا هكاك، اولا ما وراك هذاك الفيديو ولا هذاك الفيلم. تبدا كيفاش بدا؟ بطبيعه الحال غتجيك واحد البلوكاج، كتبلوكي انت خلاص. من هذا مبلوكي قبل ما نبدا هذا الفيديو، مبلوكي تقول واش انا غادي نقدر نصور راسي ونشوف هذا ونهضر مباشر هكذا؟ لقيت انها صعيبه. ولكن باش نتيقن خصني نجرب، ولا جربت لقيتها ما كاين مسهل منها او ما كاين ما احسن منها. حيت الحاجه ملي كتخدمها للداخل ديالك وتجربها بيديك بعقلك كتحس بها. الحياه كلها تجارب. شحال من واحد قرا دبلوم خدمه ولكن ما عمره قرا في الحياه. مزيان الانسان يبدل شويه. الحياه كتطلب واحد الشجاعه داخليه، كلشي من الداخل. الله سبحانه وتعالى الفؤاد كاين الداخل، هو باش يمكن لك تحرك، باش غتحيد داك الالام وداك الصداع وداك الاحباط اللي عندك وانت جالس ما كتفكرش، كتقولوا كتخمم. هنا كاين واحد المساله ديال ان واحد الانسان يخمم
واحد الانسان كيفكر، انسان تيفكر تشوفو جالس يشوف تحليله كيفاش الناس صوروها يصيبوا هاد التليفون، شنو هما الادوات، كيفاش حتى وصلوا انهم يديروا هاد الاله هكذا وصغارت 100 عام هذه باش ولات هاد لاباري هكذا. في الاول كانوا فيها تقريبا 5 كيلو، بدا غادي كيفكر صايبها وخدام بها وعاد بدا كيطور فيها حتى وصلت لينا حنا دابا بهذا الشكل هذا. ويعلم الله كيفاش غتولي من هنا لقدام. يعني الانسان اللي باغي يخدم راه تيبدا تحلو فكره في راسو، يبدا كيجرب فيها، وملي كيبدا غادي وكينقي فيها من اخطاء ومن هذا، يقدر يغلط يفشل يخسر ليه كلشي، يمشيو ليه فلوس يمشي ليه كلشي، ولكن تيعاود يبدا من جديد وكيتفادى هذاك الخطا اللي كان دار في الاول وكيزيد لقدام وتقدر يلقى ثاني خطا اخر وهكذا حتى تنجح. الانسان اللي تنقولوا حنا معكاز ولا ما يقدرش يتحرك ولا كتلقاه ديما هو كيف العام اللي فات، كيف اليوم، كيف غدا، كيف العام اللي غيجي، هو داك الانسان اللي كيجلس راه كيتصور راسو انا راه غيصايب واحد الحاجه، ولكن تيقول ولا فشلت فيها ولا انا نبقى نضيع في الوقت، اش غادي ندير؟ ما نجربش. هو راه اصلا كيضيع الوقت، اللهم ضيعوا بعدا انك دير شي حاجه وحتى الا فشلتي فيها المهم راه استفدتي بزاف ديال الامور وراه ما بقيتيش جالس وكتدمر وكتمحن وكتاكل العصا من الداخل. والانسان خاصو يتفادى شويه انانيه. بزاف الناس دابا كتهضر معاه بحال كتهضر عليه، اكثريه كتهضر معاه بحال كتهضر عليه وكيجاوبك على السؤال بان راه المشكل ديالك معاه هو. ولا انسان يقدر يعطيك مثال ولكن راه ماشي عليك، راه كاع الناس بحال الله سبحانه قال لك راه لا فرق بين الناس الا في التقوى. صافي راه كلنا بحال كلشي عنده الفم، عنده العينين، عنده الراس، عنده الوجه، عنده، ولكن التقوى الايمان الدماغ. واحد كيفكر باش يصنع شي حاجه باش يدير، واحد كيخدم كيصنع شويه المعيشه ديالو في مهنه حرفيه كيدير بها بزاف الحوايج. واحد الانسان عنده امكانيات وموفر ليه كلشي وكيبدع شي حوايج كيلاهي فيهم راسو كيف تنقولوا، ومن بعد كيوليو مهنه وكيولي فيهم الفلوس وكيوليو اما جالس وكتسنى ان الوقت تغير باش انت دير شي حاجه. وراه ما غاديش دير شي حاجه انت الا ما تبدلتي انت، راه ما غاديش تبدل الوقت، حيت شكون كيبدل الوقت راه ما كتبدلش. راه الانسان كيتطور، اشنو خدا، كيفاش تربى، شنو خدا، شنو قرا، اشنو عرف، كيبدا الفهم، كتبدا كتفهم، كتبدا كدير شي حاجه. ملي ما كدير والو راك ما فاهم والو، كتعرف ومعلم قاري ولكن مش فاهم. الا كنتي فاهم راه غادي دير شي حاجه وغادي يستافدوا منها الناس وتستافد منها حتى انت. الا ما كنتيش فاهم كتكون كتهضر وتدافع على راسك، اي موضوع تقدر تناقشه وتقدر تعطي فيه حلول وتقدر تعطي فيه هذا، ولكن ملي كتبقى حتى بينك وبين راسك، واش انت اللي كتهضر مع نفسك ولا نفسك اللي كتهضر معك؟ الا كتهضر مع راسك مع نفسك غادي تصنت لك وتكون مرتاح، بعد عليك الشرور، بعد عليك الشر، بعد عليك كاع المسائل اللي ما بغاش الله سبحانه كتبعد عليك. ولا كانت نفسك اللي كتهضر معاك ما كنت غتفري على الراس هذا صرا تنشط مع راسك، شوف لك شي اغنيه، شوف لك شي فيلم، شوف لك شي لعيبه باش تفوج على راسك. مفهوم غلط، ما فاهم والو. انا كنهضر معاك دابا هكذا لان ما فاهم والو حيت تنهضر، ولكن راه ما هضرت حتى كانت عندي تجارب جربتها في راسي وتغيرت. كتشوفني كنهضر هكذا عن تجارب، حيت الكتب تقولوا كاع كنقراو كتب ولكن ما عمرك غتلقى فيهم الحقائق، حيت هي مجرد افكار وتجارب وجهه نظر داروهم ناس جربوهم ولقاوهم صحاح وكتبوهم على وعسى ان يستافد منهم شي انسان اخر. هذه التطور ديال الحضاره الانسانيه، الانسان ديما تيقلب على الجديد وكيحاول ينشروا للناس. تقدر تلقى كتب اللي كينشروا شي حوايج خايبين، تقدر ما تفهمش وتقدر تمشي معهم خطا. كاين واحد السيد درت معاه انه يمكن يغير الامور ديالو ويمكن يدير من بعد نقاشات، ومن بعد هذه لقيت انا راه من الممكن انه يطور المجال فاش هو خدام. قال لي بانني الفلسفه ديالي قديمه وغادي تنقول انا فات عليه الفوت. جبت من بعد شفت واحد الدوره اللي عنده كنلقى جالس كيتفرج في واحد الفيلم، والحاله ديال يعني الوسط فين كاين هو بحال كاين البارح كاين اليوم، داكشي اللي كيديروا البارح كيديروا اليوم بحال عندهم ومرتاح كتفرج. قلت له اما احسن انك تعيش يعني افكار ديالك تطبقها في هادشي اللي داير بك، او انك تتفرج في هذا الفيلم شنو غادي تستافد منه. قال لي لا الناس كيهضروا على الحضاره وكيهضروا كانت الرجوله وكانت الشجاعه وكانت وراه حتى دابا كاين الرجوله وكاين الشجاعه وكاين هذا، ولكن التطبيق شكون غيطبق هذاك الشيء؟
كانوا تيديروا، كانوا دوزوا حياتهم وداروا داكشي. ولكن انت وانا وهذا عايشين دابا، اش كنديروا؟ كنتفرجوا. نتمنى من الله ان الهضره ديالي تكون عندها واحد الافاده، وما تنساوش اللايك وما تنساوش الاشتراكات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.